اليوم مشينا الحمامات باش نزيد نوريكم عقار خارق العاده. تذكروا كي نقول لكم فما appartement راهم سوم فيلا، العقار هذايا appartement front de mer. نحن موجودين في الحمامات وسط البلاد، donc وين ال zone Royal Azur وال Bel Azur. الاقامة نتاعنا front de mer، donc على شط تحفون مزيان برشا، فما شط privé، donc les appartements لهنا خارقين العاده. الشقة نتاعنا مثلا في فرصه، علاش؟ سعرها 660 ألف دينار، موجودة في deuxième étage. هنا عندنا confort و luxe كل شيء. شنزكم تويكا تعملوا طلع في l'appartement. l'appartement totalement rénové، يعني كل شيء معاود فيه جديد جديد جديد. قبل ما نمشيو نعملوا طلع على l'appartement ناخذ فكرة كاملة على الاقامة وين موجوده. احنا هنا كيما قلت لكم في zone تاع Royal Azur، الاقامة اللي نلقاو فيها الانوار، donc الانوار اللي موجودة في الحمامات تاع وسط البلاد، اللي موجودة على البحر directement. donc شوفوا مع بعضنا هنا نلقاو شط خارق العاده، شط privé، donc ما فيش مشي جاي على خاطر ال partie اللي من غاديك كلها حجر، ومن هنا باش نلقاو رمله، donc رملة تحفون على الاخر، شط يخو العقل. هذه الاقامة نتاعنا، شوفوا مع بعضنا ما شاء الله. على فكرة les appartements اللي front de mer directement، فما واحد تباع تقريبا عملناه مليار و400، والاخر اللي في الشيره الاخرى هذاك اللي في ال rez-de-chaussée تباع ب2 مليارات و800، زاد كيف كيف عنده عامين. donc les appartements اللي front de mer راهم غاليين برشا، اني قلت لكم يسواو فوق المليار و200 pour le moment. donc وما فماش عندنا ال choix. تويكا باش نمشيو نعملوا طلع على الطريق الرئيسي ونشوفوا العمارة نتاعنا من ال façade نتاعها. donc نلقاو من هنا ممشى مريح. تويكا باش نمشيو نعملوا طلع على ال façade نتاعنا ونشوفوا بعضنا احنا وين موجودين بالضبط. donc الحاجة les avantages اللي موجود في les appartements اللي هما نلقاو sécurité totale في les niveaux الكل، معناها côté entrée نلقاو syndic، نلقاو sécurité من النواحي الكل. donc فما هذا l'avantage الاولاني. l'avantage الثاني اللي اي اجنبي نجم يشري، معناها حتى طلياني والا فرنساوي والا ليبي ولا جزائري نجم يشري من غير des complications في ال côté paperasse وال dossier. donc باش نلقاو l'appartement بالطبيعة في شهادة ملكية فرديه. لهنا عندنا الاقامة نتاعنا كيما قلت لكم على الكياس directement. donc اقامه حلوة ومضخمه برشا، كتجي فوق الانوار بالضبط. المدخل نتاع l'appartement نتاعنا هكا، فما البلاصة هذيك زادا وين القهاوي وكل شيء اللي على البحر directement، هكا معروفة البلاصة وتحفونها على الاخر وعندها réputation تسبقها، ما تستحقنيش انا باش نشكرها. donc تلك نزكم تعملوا طله على l'appartement من داخل ونشوفوا الفنات عايت ونشوفوا الشقة نتاعنا ليش متكونه بالضبط. كيما قلت لكم فيها S+2 totalement rénové وباش تتباع بال meuble نتاعها. شوفوا من بعضنا sécurité لهنا، باب كله armé بال fer forgé، donc كل شيء منظم، les accès زاد كيف كيف surveillés، الامور الكل منظمة. كي ندخلوا من هنا directement نلقاو دروج. شوفوا ما شاء الله الاقامة كيفاش مخدومة، والبني نتاع قبل يقعد ديما اللي عنده، معناها قبل اللي عنده 10 سنين تالي، donc قبل الثورة كل شيء les matières nobles مخدومين. كي نشوفوا الارضية الكل كلها رخام طاليه، كل شيء مخدوم لوكس كبير برشا. توا معناها كي ما تلقاش في les résidences تلقى حتى حد يخدم. donc بالنسبة ل l'ascenseur هنا راهو بال puce، donc فما l'ascenseur باش نطلعوا مع بعضنا le deuxième étage. تو باش ننقز على الدروج على خاطر ما عنديش ال puce نتاع l'ascenseur. كاو نشوفكم في ال deuxième étage. donc هذايا باب دروج اللي دخلت منه، من هنا باش نلقاو l'ascenseur اللي كنا نشوفوا فيه تويكا في rez-de-chaussée. كي كنا البرا على الشط حكيت لكم على les appartements، كي كنا على الشط كنا نحكي لكم على les appartements اللي front de mer تباع مليار و400، هذا كان مقابل. donc نرجعوا من هنا شوفوا الارضية الكوليكا، les étages الكل، العمارة الكوليكا مخدومة بالمرمر هذايا matière noble. Donc déjà تنجموا تعرفوا ال valeur نتاع ال bien نتاعنا اليوم من ال marbre هكا. donc لهنا عندنا 195 متر مساحة الشقة نتاعنا. نجيو لهنا عندنا patio مزيان برشا، يجي coin نتاع قاعدة. ولهنا عندنا une cuisine، كوجينة واسعة équipée فيها le nécessaire الكليكا، فيها petit balcon نتاعها فيه الحاجات التكنيك. الكل اللي نجموا نلقاهم في الشقة نتاعنا. donc cuisine équipée. الدار نتاعنا راهي تتباع meublée telle qu'elle est، donc ما نقصوا حتى شيء، و rénovée في الحاجات اللي لازمهم يتبدلوا الكوليكا تبدلوا، معناها côté peinture، boiserie، كل شيء تبدل. الحاجة كلاسيك ومضخمه برشا، assortie على ال mode général نتاع الشقة نتاعنا. نلقاو زوز بلكونات كبار هنا، عندنا صالون واسع. نلقاو طاولة تاع فطور في الشيرة هذه، كيف كيف طاولة أخرى لهنا في ال terrasse، terrasse واسع. باش نلقاو deux balcons اخرين، فما بلكونة نتاع البيوت وفما نتاع صالون، donc كل شيء مشره و bien aéré ما شاء الله، كل شيء يعمل الكيف. donc عندنا صالون كيما قاعدين تشوفوا مضخم برشا، rénové، ال meuble كل importé، donc حاجة مضخمه بالكدا بالكدا. نرجع مع بعضنا تويكا ونمشيو نعملوا طلة على ال bloc nuit وناخذ فكرة على بقية الغرف. donc لهنا باش نلقاو petit couloir، couloir يدخلنا لل bloc nuit، باش نلقاو salle de douche لبرا. donc هذا ينفع للصالون معناها ولل living. donc ال salle de bain هذايا معاودة الكل، معناها توا يعني كل شيء جديد ومذهب. donc نرجع من هنا عندنا une chambre à coucher واسعة بالكدا زاده، شوفوا له ساعة on dirait بيت نتاع فيلا ماهيش نتاع un appartement. donc نلقاو ال dressing نتاعها encastré، البلكونه زاده واسعة privée خاصة بالشقه بتاع بالبرتمان نتاعنا. donc الارضية الكل marbre، donc matière noble بالكدا بالكدا، donc وماهوش commercial، donc ال marbre هذايا غالي شوية. donc هذه البلكونه الاخرى اللي نجموا نمشيو ندخلوا، ينجموا يخرجوا لها معناها les deux chambres à coucher اللي باش بعضهم في ال bloc nuit. نرجع تويكا ندخلوا مع بعضنا لل master bedroom. master bedroom باش نلقاو المدخل نتاعها فيه dressing وعندنا بيت بانو واسعة زادا بالكدا. هذه ما تعودتش على خاطر قاعدة مريقلة يعني تحفون على الآخر. donc هذه الغرفة الرئيسية متاعنا، بيت نوم واسعة بالكدا، شوفوا مع بعضنا. donc كل شيء مفخم وجديد. نخليكم رقم agence تواتي تنجموا تتصلوا بيهم باش تنجموا تجيو تشوفوا الشقة نتاعنا اليوم. كيما قلت لكم les détails الكليكا، تسمى تتباع بشطر السوم les appartements اللي هناك، كان جات قبل الشارع الاخرى راهي 1,2 مليار على الاقل. donc بالنسبة للحاجات هذوما راهم مطلوبين برشا على خاطر نادر باش تلقى دار على البحر directement في وسط البلاد نتاع الحمامات. نحن هاني قلت لكم مانيش بعاد على salle basket، donc البلاصة هذيا تحفونا على الاخر ومطلوبه برشا. donc ان شاء الله عجبكم العرض نتاعنا اليوم، عرض نادر ماهوش موجود برشا، donc profitez-vous. Merci infiniment ونشوفكم في الفيديو الجاي.